تحب تدخل تشوف story نتاع اي شخص ما تحبوش يفيق بيك اللي انت شفتها، سهلة برشا العمليه. تبعني نوريك. قبل هذا abonner كان ماكش عامل لي نقرتين على الشاشه، احتفظ بالفيديو و let's go. باهي خويا، تمشي لجوجل تكتب الكلمة ذي، باز فما متوا يكتب لكم في commentaire، OK؟ تنزل عليه خويا وتمشي تكتب اسم الشخص اللي انت حاجتك بيه هنا، او مثلا مش نحط ال compte بتاعي انا، OK؟ هذا الانستغرام تاعي، تنزل هنا télécharger. هذا الانستغرام، بعد نوريكم تاع الفيسبوك، OK؟ تمشي خويا هنا يطلع لك ال profil. انت توا داخل، الحاجة الباهيه في ال site هذا انك داخل وانت من غير compte، donc ما تعرفش، معناها انت توا inconnu، ما يعرفش شكون اللي دخل، OK؟ هذه نتاع شنو هبط شنو ما هبطش. هذه ال story، هكا ال story تبدا موجودة هنا، OK؟ كان هو عنده story تطلع لك هنا story نتاعك، ومن غادي تنجم تشوف، تنجم تعمل télécharger اي حاجة تحب عليها وما تخلي حتى اثر، OK؟ هذه story نتاعي انا في الانستغرام، هبطتها من بكري، OK؟ تشوف story نتاعك كالعاده. نسيت ال mot de passe نتاع الفيسبوك نتاعك ولا نتاع انستغرام، OK؟ هذيك هي story اللي هي هذه. نسيت ال mot de passe، وهكاك تشوف اللي تحب عليه وما تخلي حتى اثر.